ازيكم عاملين ايه اخواتي وحبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه هقول لكم على طريقه الفول المدمس، طريقه سهله جدا جدا وكمان هتعجبكم، كلها مكونات متوفره في بيتك هتضيفيها على الفول وهيطلع معاكي زي الزبده زي ما انتم شايفين كده. وطبعا رمضان قرب، كل سنه وانتم طيبين وكل الامه الاسلاميه بخير يا رب. لازم الفول وجبه اساسيه عندنا في السحور يا جماعه. هقول لكم الطريقه على السريع كده، وكمان هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف، الطريقه بالتفصيل والشرح. اول حاجه يا جماعه، جبت الفول نقعته حوالي 12 ساعه. تمام، لازم تنقعه حوالي 12 ساعه علشان يستوي معاكي بسرعه، ما ياخدش سوا على النار. تاني سبب، بيطرد السموم اللي موجوده فيه. بعد كده بتغيروا له الميه، وتحطوا له ميه جديده وتحطها على النار، وتجيبي طماطمايه تقطعيها 4 ارباع، وكمان ليمونه، وكمان 5 6 فصوص توم وتحطها في قلبه، وتسيبيها بقى على النار كده يستوي براحته خالص لحد ما انتوا شايفين زي ما انتوا شايفين كده، يبقى يوصل للدرجة الناعمة دي. يعني لازم يستوي خالص معاكي ويبقى جميل زي ما انتوا شايفين كده. بتحضري بقى طبق الفول بطريقة سهلة جدا. بتجيبي شوية كمون وشوية الفلفل الأسمر وشوية الملح وتحطيها، وشوية شطة. والشطة دي طبعا زي ما انت يعني عايزة، بتتعبي منها بلاش منها. وتحطي كمان شوية زيت، وتقلبيه كده، وتاكلي بقى بألف هنا وشفا. لو عجبكم الفيديو يا جماعة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة لأول مرة يشوف قناتي، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم إشعارات بالحاجات اللي بنزلها، وتقولوا رأيكم في الكومنتات على الطريقة الجميلة ديت والفول المدمس التحفة ده. باي باي.